ظل قوم نوح يعبدون الأصنام دهرا طويلا، واتخذوها آلهة يرجون منها الخير ويستدفعون بها الشر، ويردون كل شيء في الحياة إليها، ودعوها بمختلف الأسماء، تارة ودا وسواع ويغوص، وتارة يعوق ونصرا، على حسب ما يملي عليهم الجهل ويزين لهم الهوى. فأرسل الله إليهم نوحا عليه السلام، وكان رجلا فصيح اللسان واضح البيان، رزين العقل والرأي بعيد الحلم، رزقه الله صبرا على الجدل، وقدرة على تصريف الحجج، وبصرا بمسالك الإقناع. دعاهم إلى الله فأعرضوا، فأنذرهم العقاب فعموا وصموا، ورغبهم في الثواب فوضعوا أصابعهم في آذانهم واستكبروا. ولكنه ناضلهم وجادلهم، ثم صابرهم وطاولهم، فمد لهم حبل أناته، وأفرغ عليهم معسول كلماته، ولم يضعف في إيمانهم رجاؤه، ولم يدع اليأس يسلك سبيلا إلى قلبه، بل أخذ يتفنن في الدعوة ويجاهد في إبلاغ الرسالة، فدعاهم ليلا ونهارا وسرا وإعلانا، ووجه نظرهم إلى سر الوجود وإبداع الكائنات. ليل داج، وسماء ذات أبراج، وقمر يسبح، وشمس تسطع، وأرض فجر خلالها الأنهار، وأنبت فيها الزروع والثمار. كل هذا يتحدث بلسان فصيح، وينطق ببرهان صحيح عن إله واحد وقدرة فذة عجيبة. وهكذا ظل يناضل ويساجل ويقيم الحجج، ويبسط البراهين، حتى آمنت به شرذمة قليلون استجابوا لدعوته وصدقوا برسالته. أما الذين طبع الله على قلوبهم فلم يؤمنوا، وسبقت لهم الشقوة فلم يهتدوا، وكانوا من أشراف القوم، فقد تمالأوا عليه وتظاهروا على الاستهزاء به وتسفيه رأيه. قالوا: ما أنت إلا بشر مثلنا وواحد منا، ولو أراد الله أن يبعث رسولا لبعثه ملكا، ولكنا أصغنا لقوله وأجبناه لدعوته. ثم ما هؤلاء الأراذل أوغاد الناس وحثالتهم وأهل الصناعات الخسيسة والحرف الدنيئة، الذين انقادوا إليك بادئ الرأي من غير أن يمحصوا آراءهم أو ينضجوا أفكارهم. لو كان خيرا ما سبقنا إليه هؤلاء، ونحن أولو الفطنة والعقل، وأصحاب الأذهان الصافية والأحلام الراجحة. ثم لجوا في الجدل وأمعنوا في المراوغة، وقالوا: وما نرى لك يا نوح ولصحبك علينا من فضل، لا في العقل ولا الحجة، ولا في بعد النظر، ولا في رعاية المصالح، ولا في معرفة المعاد وخاتمة المطاف، بل نظنكم كاذبين. فأجابهم نوح، وسفاهة قولهم لم تصدع صفات حلمه، ولم تثر قطات رأيه وعقله. أرأيتم لو أنني كنت على بينة من ربي، وحجة شاهدة بصدق دعواي، أتاني رحمة منه وفضلا، فعمى عليكم القصد واشتبه الأمر، وحاولتم ستر الشمس بأكفكم، أو طمس النجوم بأيديكم، فهل أستطيع لكم إلزاما، أو أملك لحملكم على الإيمان سلطانا؟ قالوا: يا نوح، إن أردت لنا هداية وتوفيقا، وأردت منا نصرا وإعزازا، فاعمد إلى هؤلاء الناس الذين آمنوا بك، فاقصهم عن حظيرتك وانبذهم عن حماك، فإننا لا نستطيع أن نجري في عنانهم، أو نسير على أسلوبهم، أو نقرن في الاعتقاد بهم. وكيف نستجيب لدين يستوي فيه الشريف والمشروف والملك والسوق؟ قال لهم: إنها دعوة عامة شاملة لكم جميعا، يستوي فيها نبيهكم وخاملكم، مشهوركم ومغموركم، الأغنياء منكم والفقراء، والمرؤوسون والرؤساء. وكيف أطرد قوما نصروني وقد لقيت منكم الخذلان، ووصلت كلماتي إلى قرارة نفوسهم، وما صادفت منكم إلا الجحود والنكران؟ ثم كيف يكون حالي معهم بين يدي الله، إذ خاصموني وحاجوني، وشكوا إلى الله أني قابلت خيرهم بالنفوذ وإحسانهم بالجحود،
ألا إنكم قوم تجهلون. ولما اشتد بينهم وبينه الجدال وانفرجت مسافة الخلاف سئموا منه وضاقت صدورهم به، وقالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. فهزأ بهم نوح وقال إنكم تسرفون في الجهل وتمعنون في الحمق، ومن أنا حتى آتيكم بالعذاب أو أصده عنكم، وهل أنا إلا بشر مثلكم فأبلغكم ما أمرت به وأبشركم بالثواب مرة وأنذركم بالعذاب أخرى. ألا إن مرد كل شيء إلى الله، إن شاء هداكم وإن شاء استعجل فأذاكم، وإن شاء أملى لكم ليزيد في عقابكم ويمعن في النكاية بكم. والأنبياء لكي يؤدوا رسالتهم على وجهها الكامل رزقهم الله صبرا على الإيذاء وجلدا على الخصام، كما وسع في رقعة أحلامهم وماد لهم في حبال رجائهم، لكي لا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، ولا لمن كفر عذر بعد الأنبياء. ونوح كان من أولي العزم من الرسل، مكث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما، صابرا على أذاهم صامدا لاستهزائهم، ولكنهم ما ازدادوا على الأيام إلا عتوا، وما بلغت دعوته منهم إلا نفورا. فعاد حبل الرجاء باليا، ووجه الأمل اسود حالكا، ففزع إلى الله شاكيا ملتجئا مستعينا مستهديا في هؤلاء الذين عجزت حيلته فيهم، ويكاد الأمل ينقطع في إيمانهم، فأوحى الله إليه إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن، فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. ولما رأى نوح أن الله قد حقت كلمته وقضى وحيه أنه لن يؤمن أحد بعد، وأنه قد طبع على قلوبهم ووضعت عليها الأقفال، فلم يعودوا يخضعون لبرهان أو يذعنون إلى إيمان، نفد صبره وقال رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. فاستجاب الله دعاءه وأوحى إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا، ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فاتخذ مكانا قاسيا عن المدينة، وعد الألواح والمسامير وأخذ يعمل، ولكنه لم ينج من سخرية القوم واستهزاءهم. وقال بعضهم إنك يا نوح كنت تزعم قبل اليوم أنك نبي ورسول، فكيف أصبحت اليوم نجارا؟ أزهدت في النبوة أم رغبت في النجارة؟ وقال غيرهم ما بال سفينتك تصنعها بعيدة عن البحار والأنهار، أأعددت الثيران لجرها أم كلفت الهواء حملها؟ ولكنه أعرض عن استهزائهم ومر كريما على لغوهم، وقال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. وانصرف إلى السفينة يقيم ألواحها ويصل أجزاءها، حتى استوت سفينة مكينة ذات ألواح ودسر. وانتظر نوح ما يكون من أمر الله، فأوحى إليه إذ جاء أمرنا وظهرت آياتنا، فاعمد إلى سفينتك وخذ من آمن من قومك وأهلك، واحمل معك من كل زوجين 2 حتى يبلغ أمر الله. وتفتحت أبواب السماء بالماء وتفجرت عيون الأرض وبلغ السيل الزبا، ثم جاوز القيعان والربا، فهرع نوح إلى السفينة وحمل ما أمر الله بحمله من الإنسان والحيوان والنبات، وصارت بسم الله مجراها ومرساها، مرة هي في ريح رخاء وآونة في زعزع نكباء، والأمواج تفتح بين طياتها للكافرين قبورا، والزبد يخيط لهم أكفانا، يغالبون الموت والموت يغلبهم، ويصارعون الموج ولكن الموج يصرعهم، حتى طوتهم الأمواه طي السر في الفؤاد. وأشرف نوح فوق ظهر السفينة فرأى ابنه كنعان، وكانت شقوة الله قد غلبت عليه فاعتزل أباه،
ورغب عن دينه يخوض اللجج ويدافع الموج، ويحاول أن يعتصم بحبل ينجيه أو ربوة تنقذه، ولكن الموت كان منه يدنو والغرق يقترب، فرقت له كبده ولانت أعطاف رحمته، وهاج موضع الإشفاق والحب فيه، فناداه لعل نداءه يصل إلى مكان الإيمان من قلبه فيؤمن، أو يلمس ناحية الشعور فيه فيذعن. إلى أين يا بني؟ إنك تفر من قضاء الله وقدره إلى قضاء الله وقدره. هلم مؤمنا فيلتم شملك بأهلك وتنجو ببدنك. يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. ولكن هذه الكلمات لم تصل إلى قرارة وجدانه ولم تجاوز شغاف قلبه، وحسب أنه قادر على أن يحذر المكروه ويفلت من يد القدر، فقال: إليك عني، فإني سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال نوح وقد أشجاه الهم وغلبه الوجد: يا بني إنه لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. ثم فصل بينهما الموج، ولم يعد يرى ابنه فلذة كبده وحشاشة قلبه، فاعتلج صدره هما، واتجه إلى الله ملجأ الملهوف وغوث المكروب، وقال: رب ابني من أهلي، وقد وعدت وعدك الحق أنك تنجيني ومن آمن من أهلي، وأنت أحكم الحاكمين. فأوحى الله إلي: يا نوح إنه ليس من أهلك ولا من خاصة عشيرتك، فقد سبقت له الشقاوة وحقت عليه كلمة الكفر، فإياك بعدها أن تسألني عن شيء لا تعلمه أو تجادلني في أمر لا تدركه، إني أعظك أن تكون من الجاهلين. وحينئذ أدرك نوح أن العطف أذهله عن الحق والإشفاق، وكان أولى به أن يبسط كفيه شكرا لله على ما خصه وقومه المؤمنين من النجاة، وعلى ما أوقعه على الكافرين من الغرق والهلاك، فالتجأ إلى الله مستغفرا من ذنبه مستعيذا من سخطه، وقال: رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. وحال الموج بينه وبين ابنه فكان من المغرقين. ولما بلغ الشوط غايته وطويت صحيفة القوم الظالمين، كفت السماء وابتلعت الأرض الماء، ورست السفينة على الجبل الجودي، وقيل: بعدا للقوم الظالمين. وقيل لنوح: اهبط بسلام إلى الأرض أنت ومن آمن معك من قومك، تحفكم البركة وتكلأكم العناية، عناية الله عز وجل. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رزقنا الله وإياكم الإخلاص في القول والعمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.